Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. C'est la deuxième vidéo qui va être consacrée pour le deuxième master. Le deuxième master, ce qui fait راكينا la vidéo الأولى اللي كنا هضرنا فيها على الماستر الأول اللي هو المارشي فينانسيي et économie appliquée. ce qui fait الناس اللي ما شافوش la première vidéo يرجعوا يشوفوها. Bref, c'est la deuxième vidéo اللي غادي تكون consacrée le deuxième master اللي هو l'actuariat et gestion des risques. Il s'agit d'un master اللي هو تا هو بحال الاول master de recherche, c'est-à-dire master de recherche, c'est-à-dire il vous permettra l'accès للناس اللي بغاو يديروا الدكتوراه من بعد. هذا الماستر هذا تا ماستر اللي كاين في اليونيفرسيتي مولاي اسماعيل في مكناس لا فاك ديال مكناس. دابا نمشيو لشنو هما لي ماتيير بريباري بور سو ماستر. بالنسبه لي ماتيير بريباري لهذا الماستر هذا، اول حاجه كاين ليكونوميتري، يعني بحال لو ماستر الاول اللي خاصكم تعرفوا تو سكي كونسيرن لا ريغريسيون لينيير سوا سامبل سوا مولتيبل. خاصكم تعرفوا لي زانتربريتاسيون ديال لي كوفيسيون دو ديتيرميناسيون اللي هو ار او كاري. خاصكم تعرفوا لي زانتربريتاسيون ديال الكوريلاسيون ديال تيست دو ستودنت ديال فيشر. حيت هنايا في لي بروف اكري كيعطيوك مثلا واحد الريزولطا ديال واحد ليستيماسيون فيه ار اللي هو كما قلنا الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون، فيه فيشر يعني تيست دو فيشر، فيه لي تيست دو ستودنت، وتيقول لك ديرنا لانتربريتاسيون. يعني هذا سي بور لاني بريسيدون هادشي اللي عطاوهم في واحد ليكزارسيس من لي بروف اكري، يعني بارمي لي زيكزارسيس اللي عطاوهم. و لي ستاتيستيك نورمالمون خاصكم تعرفوا كيفاش تكالكوليو لا مويان لي ميديان ايتترا. الوغ سو سون دي شوز اللي خاصكم تكونوا عارفينهم. و بيان ايفيدامون ليشانتيوناج، يعني خاصكم تعرفوا حتى هما لي كالكول ديالو، لي تيست ديبوتيز ايتترا. و l'algèbre linéaire, tout simplement خاصكم تعرفوا les sous-espaces vectoriels, l'application linéaire, les matrices, etc. والمارشي فينانسييغي داكشي بازيك، ماشي شي حاجه ماشي ضروري كيعطيو هذا، ولكن خاصكم تقراو وصافي. لاكتواريا و لاسيورونس، هنايا كيعطيو دي كيسيون على لاكتواريا ولا لاسيورونس. شنو هي الخدمه، شنو هي الميتي ديال اللي كيدير لاسيورونس ولا ديال اللي كيدير لاكتواريا. اللي خاصكم تقراو شويه على هذا الدومين هذا، حيت من السميه ديال الماستر سي لاكتواريا اي جيستيون دي ريسك. كيف خاصك تعرف لاكتواريا ولا لاسيورونس ولا جيستيون دي ريسك، حتى هو قراو عليه شويه. لاكتواليتي بوركوا لاكتواليتي، حيت في اليونيفرسيتي ديال مولاي اسماعيل يعني في مكناس، الناس اللي غيدوزو الماستر كيدوزو جوج ديال لي زيبروف. كيدوزو واحد الاول اللي هو ديال لوردر جينيرال، يعني مثلا داك البويكوت اللي كاين العام الفايت وهذا، يعني الموديل ايكونوميك حتى هو، حيت كانوا سولوا العام الفايت واقيلا على الموديل ايكونوميك. يعني بالنسبه لاكتواليتي علاش خاصكم تقراوها، حيت كدوزوا تو لي ماستر كاملين، سوا الماناجمنت سوا لا جيستيون سوا لاكتواريا جيستيون دي ريسك. طيعتوهم في الاول يدوزوا واحد لي بروف اللي هو دوردر جينيرال، من بعد واحد نص ساعه ولا 15 دقيقه كيعطيوهم عاوتاني يدوزوا لي بروف ديال سبيسياليتي. وهنا ديال سبيسياليتي فاش يعطيكم هاد لي ماتيير ليكونوميتري، ستاتيستيك، ليشانتيوناج، الجبر لينيير ولاكتواريا ولاسيورونس ايتترا. بالنسبه لي كونديسيون داكسي لهاد لو ماستر، ليسونس اون ايكونومي ولا ايكونومي جيستيون، ويكون عندك او موان واحد دو مونسيون، سينون هما كيمشيو على لا موين جينيرال، يعني واحد 11.66 بحال هكا. و سكو فو دوفي سافوار هنايا بلي راه يعني هاد لي كونديسيون اللي قلت هنايا كو سو سوا لهاد لو ماستر ولا الماستر اللي قبل ديال المارشي فينانسي ايكونومي ابليكي، ولا لي فيديو اللي غادي يكونوا من بعد هاد لي دو فيديو، يعني سي سون دي زانفورماسيون اللي حصلنا عليهم من بعد واحد الريفيزيون كونسيديرابل ديال لي زيبروف. يعني راه يقدر يكون شي شونجمون سواء هاد العام سواء العام الجاي، واخا تيكونوا دي شونجمون تيكونوش دي شونجمون اللي هما كبار، تيكونوا دي شونجمون اللي هما صغار. سكو فو ديفي سافوار هنايا بلي راه زعما هاد لي زانفورماسيون اللي كنبارطاجي هنايا راه سو سون دي زانفورماسيون اللي تجمعوا اللي لقيناهم ابارتير من لي زيبروف ديال لي زاني بريسيدونت. بالنسبه للتيست اورال في اليونيفرسيتي ديال مولاي اسماعيل، هنايا ما كاينش اورال، يعني بارمي لي ماستر اللي ما فيهمش الاورال. يعني مورا ما تقبل
مورا ما تقبل انك في لي كري تجي من الوالا، كتمشي ديريكتومون تدير الوراق ديالك تسجل. وهنايا غادي نهضروا على واحد الكريتير ديال السيليكسيون، حيت فيها شويه طويل بحال الشامبيونز ليغ. انا بالنسبه لانسكريبسيون، بعدا الانسكريبسيون راه كيدار في السيت ديال لا فاكولتي ديال مكناس تو سامبلومون. يقدر لك دير اف اس جي اس مكناس وغادي يطلع لك لو سيت ديالهم. وبالنسبه لافي دانسكريبسيون راه كيتافيش حتى هو في السيت ديال لا فاكولتي. المهم بالنسبه لافي دانسكريبسيون غادي تلقاو غير في لاباج عندنا هنايا، تلقاو في لاباج بواليد ايكو، ولا غادي تلقاوه في لي جروب ديال الماستر اوفيسيال حتى هما. يعني هادو ما تيشكلوش مشكل فاش كيخرجوا كلشي كيبارطاجيهم. الو غادي ندوزو لهاد الكريتير اللي قلنا ديال السيليكسيون. اول حاجه بالنسبه لمكناس، لا فاكولتي ديال مكناس لونيفرسيتي مولاي اسماعيل، فاش كيخرج لافي ديال الماستر، يعني تيكون واحد لو نومبر لي كونديدا اللي عنده، يعني الاوتوريزي ديبوزي الدوسي ديالهم اللي هو 350 واحد. يعني مورا ما يخرج، باش تفهموا البروسيدور، مورا ما يخرج لافي ديال لو ماستر باردون، الناس اللي عندهم لي كونديسيون كيتسجلوا سكيف. تقدر تسجل 700 واحد، تقدر تسجل 800 1000 2000. ومورا هاد المده، مورا ما يتسجلوا، لافاك كتبارطاجي لي ليست اللي فيها واحد 350 واحد اللي غادي يمشيو يديروا الديبو ديال لو دوسي ديالهم. الور مورا 350 واحد، مورا ما يدير الديبو ديال لو دوسي، تيكونوا تصفيات عاوتاني اخرين. يعني هكا الناس، لو نومبر ديال الناس اللي غادي يمشيو يدوزوا لي كري، غتبارطاجي عاوتاني لافاك واحد لي ليست اخرين فيهم 240 واحد. 240 واحد هما اللي غادي يمشيو يدوزوا لي كري. وبالنسبه لهاد لي بروسيدور بجوج، سواء الاول سواء الثاني، راه كيدار بيان سور اون فونكسيون ديال لا موين جينيرال ديال لا ليسونس ديالك ولو نومبر دي زاني فاش خديتي الماستر. يعني اون فونكسيون ديال هاد لي كونديسيون كيختاروا 350 اللي غادي يحطوا الدوسي، وكيختاروا هاد 240 اللي غادي يدوزوا لي كري. الو هاد الماستر هذا ولا لي ماستر جينيرالمون ديال مكناس، لو نومبر ديال لي بلاص ليميتي في 24 واحد. الو بالنسبه لكلك موديول اللي غادي تقراو هنا، اللي تيقراو في هذا الماستر هذا، كاينه الكونطابيليتي ابروفوندي. الو في اس 1 تيكونوا طرون كومون، تيقراو مع لي ماستر الاخرين، تيقراو لا كونطابيليتي ابروفوندي، كيقراو لا فيسكاليتي ابروفوندي حتى هي، تيقراو لونفيرونمون دو لونتربريز، كيقراو الماناجمنت استراتيجيك ولونغلي والانفورماتيك. وبالنسبه لاس 2 كاين عندهم واحد 3 ماتيير ديال سبيسياليتي: لا ميكرو ايكونومي دو لانسيرتان، لا كونطابيليتي داسيورونس، و لي تكنيك دونكيت. لي تكنيك دونكيت هنايا بحال مثلا لي زي بي اس اس، لي زاناليز دي دوني ايتترا. وكاينين دي ماتيير اخرين هنايا كو سوا بالنسبه لاس 2 ولا اس 3 حتى نلقاوهم، غادي تلقاوهم في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. وبالنسبه لاس 4 بيان سور راه الميموار ولا ستاج ولا سا ديبون شنو دايرين في هذا الماستر هذا. الوغ بون كوراج ا توس ا توت، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وخدموا، راه يكون خير ان شاء الله. وما تنساوش ديروا سبسكرايب وديروا هاد اللعيبه هادي باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو الجايين. وبون كوراج ا توس ا توت.